السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم معنا في كودفيرس أكاديمي، وأهلا بكم في المحاضرة السابعة من دورة تصميم صفحات الإنترنت باستخدام ال HTML. هنتعلم النهاردة في الدرس بتاعنا إزاي نتعرف على الصور، وإزاي نستخدمها، وإيه هي خصائصها، وإزاي نستخدمها بشكل احترافي جوه صفحة الويب بتاعتنا. قبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وطبعا لو أعجبكم المحتوى، يا رب يعجبكم المحتوى، نضغط على لايك ونشاركه مع أصدقائنا إن شاء الله. ويلا بينا نبدأ. أنا عشان أعمل ايمجز في الصفحة عندي، مهم جدا إن أنا أحطها في الفولدرات بتاعتها جوه المشروع بتاعي بشكل منظم جدا. فعشان أعمل ده بعمله إزاي؟ بندخل على الأداة دي اللي هي الإكسبلورر، بنلاقي إن صفحة الاندكس بتاعتنا موجودة هنا. باجي أدوس على الأداة دي وأقول له أنا عايز أعمل مجلد. يعني انتشرت او جرت العاده انه بيبقى اسمه حاجه من الاثنين، يا اسيتس اللي هي الاصول او كلمه بابليك. الاثنين الاسمين كويسين والاسمين صح، مفيش اي مشكله. اختار اسيتس ماشي، اختار بابليك ماشي. المهم ان انا هعمل اسيتس كده وادوس انتر. كده انا عملت المجلد الاولاني اللي هو اسيتس. وانا واقف على المجلد ده يعني بدوس عليه ضغطه واحده بالماوس بتاعي. بدوس على اداه نيو فولدر تاني واقول له انا عايز اعمل ايمجز، وادوس انتر برضو. فكده انا بقى عندي مجلد اسيتس جواه مجلد ايمجز. تمام. طيب بعد كده ببدأ احط الصور اللي انا عايز استخدمها جوه مجلد الايمجز ده. فانا محضر هنا صورة اهي، اعمل لها فايل سيف از كده. عايز احفظها ايه؟ بي ام جي، جي بي جي، جي اي اف، بي ام بي. في اشهر الحاجات المستخدمة البي ام جي والجي بي جي والجي اي اف، فخلونا في الجي بي جي كده. وهدخل على انا عامل المجلد بتاعي في ادي assets، جوه assets ادي images، وبدلها اسم وليكن مثلا وليكن مثلا كلمة كارد كمثال. وطبعا ادي الامتداد اهو، ممكن طبعا اختار اي امتداد انا عايزه، بس ادي امتداد جي بي اي جي واقول له سيف. دلوقتي انا لما ارجع للفيجوال ستوديو كود انا هلاقي الكار دوت جي بي جي جوه مجلد الايمج جوه مجلد الاسيتس. كده انا جاهز ان انا اعمل الاستدعاء للصوره بتاعتي. فهنقفل دي كده تاني، وهاجي هنا كده اقول له اي ام جي وادوس انتر. اي ام جي وادوس انتر. انا كده عملت تاجة الايمج، ونخلي بالنا تاجة الايمج ام بي تي تاج. يعني ايه ام بي تي تاج؟ يعني ملهاش قفله. فيها اتريبيوت. اول اتريبيوت عندي مهم جدا اتريبيوت السورس، او الاس ار سي اختصار لكلمه سورس، ده اللي انا بكتب فيه مسار الصوره بتاعتي. فبقول له assets كده سلاش images سلاش، وبختار الصوره اللي انا عايزها assets images car دوت جي بي جي. طيب لو انا جيت عرضت الصفحه بتاعتي اهو، ادي الصوره جايه عندي. طبعا الصوره عشان انا مصغر الصفحه فباينه بالمنظر ده. ممكن لو انا عملت كده او كبرت الصفحه بالمنظر ده كده هنلاقي الصوره هنا. خلي بالنا ان الصور بتبقى ان لاين، يعني الحاجات لو في صوره تاني هتيجي جنبها، لو في صوره تانية هتيجي جنبها. طيب في طريقه تانية لاستدعاء الصور. لو انا عملت نقطتين سلاش هنلاقي في حاجات كتيره جت، بس الحاجات الكتيره اللي جت دي مش تبع المشروع بتاعي، مش تبعي اصلا. انا عندي ما عنديش غير كار واحده بس. في طريقه كمان، فقال لك كده سلاش هنلاقي اس تساوي. فلو انا اخترت اسيتس دلوقتي هنلاقي ايمجز، جوه ايمجز هنلاقي الكار. يبقى انا ممكن استدعيها. نرجع الحته دي تاني، ان انا اكتب اسيتس على طول كده. هختار ايمجز اهو، بعد كده الصوره، او ان انا ادوس نقطه سلاش اسيتس ايمجز كار دوت جي بي جي واختارها بالماوس كده. وفي الطريقه الثالثه، بس نخلي بالنا ان الطريقه الثالثه دي ممكن ما تجيب لناش المسار بتاعتي صح، فلازم ابقى متاكد ان انا في المسار بتاعي مظبوط. لكن نبقى عارفين الطريقه ان نقطتين وسلاش لقيناه مش جايب المسار بتاعي صح، يبقى انا
ما استخدمش الطريقه دي. لو لقيته جايب مصاري صح يبقى انا تمام وزي الفل ومفيش اي مشكله خالص. طيب، يبقى هندوس كده اسيتس اهي، وادي الماوس، ايمجز، كور جي بي جي، هنلاقي الصوره ظهرت عندي. ده بالنسبه لسورس. طب الالت دي اللي اختصار لكلمه الترنيت، هي عباره عن، او الالترنيت تكست هي عباره عن تكست بيظهر في حاله ان الصوره يحصل فيها اي مشكله. زي مثلا اقول له ايه، كار مثلا ايمج كده. عملت كار ايمج كده، لو افترضنا ان الصوره فيها اي مشكله، اي مشكله يعني مسحت اي حاجه كده، اي مشكله، هنلاحظ ان البديل اللي جه عندي هنا بيظهر كلمه كار ايمج، اللي هي الكلمه اللي ظاهره في الكار ايمج دي بالمنظر ده. فدي كلمه بديله بتظهر في حاله ان الصوره يكون فيها اي مشكله. طيب، ادي الصوره. نلاحظ ان الصوره كبيره جدا، فلو انا عايز اصغر الصوره او اتحكم في حجمها، ففي عندي اتنين اتريبيوت مهمين جدا، اتريبيوت اسمه الويدث واتريبيوت اسمه الهايت. اتريبيوت ويدث واتريبيوت هايت. لو انا جيت دلوقتي في الاتريبيوت ويدث قلت له 50، وجيت في الهايت وقلت له 50 برضو، نلاحظ ان الصورة صغرت جدا. طب لو قلت له 150 ومثلا هنا 100، نلاحظ ان الصورة ابتدت تاخد حجم مختلف. فدول اتنين اتريبيوت مهمين جدا، الويدث والهايت. هل في طريقة تانية الويدز والهايت نقدر نستخدمهم؟ طبعا في طريقة تانية، اللي هي طريقة السي اس اس، وهي الأفضل استخداما وهي الأكثر شيوعا. يعني الطريقة دي مش هي الأكثر استخداما ولا هي الأكثر شيوعا، ولكنها من أساسيات ال HTML. لكن الأفضل إن احنا نستخدم السي اس اس. حاجة زي كده نعملها بسرعة، ستايل، وأقول له ويدز مثلا 25%، هايت وليكن 30 في اتش كده، فيبدأ يظهر معايا. لكن احنا طبعا لسه ما بدأناش في السي اس اس، فمش هنستخدم الطريقة دي، هنستخدم طريقة الويدث والهايت. ادي طريقة الويدث والهايت ان هو يحطها لي كده. طيب، لو انا جيت كررت نفس الكود تاني، عملت image وكتبتها تاني كده assets images كاردو جي بي جي، هنلاقي ان الصورة التانية جاية معايا هنا. لكن هتقولي طب ما هم تحت بعض لان الشاشة صغيرة، لو انا كبرت هنلاقيهم بقوا جنب بعض. فالصور دايما الوضع الاساسي ليها انها انلاين. يعني ايه انلاين؟ يعني بيجوا جنب بعض. طب ده كلام جميل جدا. هل في طرق تانية للصور؟ قال لك في حاجات مهمة جدا للصور، ان في زي الايكونز اللي بنستخدمها، ودي في الحالة دي لازم نعمل حاجة زي كده. هاجي في جوجل كده، وهاجي اقول له مثلا الفيس بوك ايكون، انتر، فيجيب لي حاجات زي كده. طبعا كل المناظر ده بنشوفه كتير جدا في المواقع. في طبعا انا لما باجي اخد حاجه زي دي، لازم اراعي حقوق الملكيه وما ما اخرجش براها. فهندخل مثلا كمثال على كده، واجي اختار مثلا المثال ده. فلما اجي اختار المثال ده وابدا انزلها عندي، وليكن ان انا هنزلها بي ان جي، اس في جي، ايا كان انا هنزلها ايه. فلما اعمل بي ان جي كده، في عندي بفلوس وفي عندي الفري داونلود، فانا بختار دايما الفري داونلود، وابقى متاكد ان انا بختار الفري داونلود عشان حقوق النسخ. لازم دايما ما اخدش حق الناس وما اسرقش حق الناس. لو فيها فلوس ما اخدهاش. المهم ان انا لو هنزل صوره لازم انزل الصوره تكون فري داونلود. بعد ما بنزل الصوره واخليها موجوده عندي، ايا كان بقى الصوره اللي حضرتك هتنزلها من اي موقع، المهم ان انت تراعي حقوق النشر. دي حاجه مهمه جدا. لو نزلنا مثلا مثال زي ده كده، هنلاقي هنا داونلود اهي، هنعمل داونلود، فهتلاقيه بيقول لك انت عايز تنزلها بايه. طبعا مش هننزلها بي دي اف، لكن ممكن بي ان جي او اس في جي،
والمقاس اللي حضرتك عايز تنزله بيها. طبعا انت ممكن تنزل الثلاث مقاسات، لو ما تحط عليهم كده علامات الصح ممكن تختار مقاس واحد بس، وفي الاخر تقول له داونلود. داونلود كده انت متأكد ان هي فري، يعني ان الانترنت بيديها لك فري، ما عليهاش حقوق نسخ، انت كده ضامن ان انت ما بتسرقش حد. فلما هنعمل داونلود طبعا هي دلوقتي بقت موجودة عندي في صفحة الداونلود بتاعتي زي كده اهي. فيها هنيجي ناخدها كليك يمين، قط، واجي في المشروع بتاعي جوه الايمج، انا واقف على ايمج وهروح عامل كليك يمين على ايمج واقول له بيست. طبعا هي هنا مش جايه البيست فلازم نجيبها من جوه. فتعالوا نجيبها من جوه كده اهو. انا كده جوه المشروع بتاعي، ادي assets images وكليك يمين بيست، لسه ما جاتش. تعالوا نجيبها من الداونلود تاني، كليك يمين، قط، كليك يمين، بيست. فكده الصورة بقت ظاهرة معايا. فلما اجي استدعيها عندي في الصفحة، فهاجي اقول له ايمج اي ام جي وادوس انتر واقول له اسيتس. او تعالوا نجرب الطريقة التانية، ادي اسيتس ايمجز ايكون. فادي الايكون اهي. وطبعا نعمل وليكن فيس بوك مثلا لوجن مثلا، يعني فيسبوك لوجو. طبعا المنظر ده احنا بنشوفه في حاجات كتيرة جدا جميلة. آه كمان نقدر نعمل الايمج دي عبارة عن لينك، يعني انا عايزه ينقلني لصفحة الفيسبوك فعليا. فبعملها ازاي؟ فبنعمل كده A، اختصار لكلمة انكر، والانكر دي معناها لينك، وعايز اقول له ان انا عايز انتقل لصفحة الفيسبوك. فاقول له HTTPS نقطتين شرطتين www.facebook.com. وهاجي هنا ما بين ده هبدأ احط كود الايمج بتاعي، وهقول له assets images الايكون. فكده بقى عندي هنا في الحالة دي لما هدوس دلوقتي انتقل لصفحة الفيسبوك بتاعتي اهي على طول مباشرة. كده انا حطيت الايمج جوه اللينك. طبعا احنا كود اللينك هناخده بالتفصيل في المحاضرات الجاية ان شاء الله، لكن احنا من الحاجات المهمة جدا نعرفها عن الصورة ان انا ممكن احطها جوه كود اللينك. ده كده كان شرح تفصيلي عن كود الايمج وازاي نستخدمه واهم خصائصه. اشوفكم في المحاضرة الجاية ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.